هذه داركم هذه يا بنتي، علاه راكي ديري هكذا؟ هذه داركم، كي ما تخدموش بها انتم روحوا نجيب البرانيه يخدموها ولا ها؟ يا هي الدنيا راح تاكل بعضها، فوضى هذه اللي راهي هنا. علاه هذا كون يجيني واحد ضيف ولا براني ولا. السلام عليكم، مساء الخير صحاباتي وحباباتي، وش حوالكم؟ وش راكم؟ طمنوني عليكم، ان شاء الله يا ربي تكونوا في احسن الاحوال وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. تحية مسائية عطره رمضانيه مليئة بالاجواء الايمانية من عند اختكم ام هيثم لكل وحده يوصلها الفيديو تاعي ويوصلها صوتي. وش راكم يا البنات؟ وش مدايرين فيها؟ est-ce que تروديتو مع الصيام والقهوة؟ جماعة القهوة اللي كيما انا، بين روحكم في les commentaires، وين راكم الايامات هذو؟ ما بانش حسكم يا صحاباتي. انا مرحبا بكم، les commentaires تاعكم نتوانس بيهم. هذا le deux vidéos، واش نقول لكم، الدعوة راهي ميتة خلاص. l'essentiel نتمنى تكونوا بخير وهذاك هو الصح. كيما راكم تشوفوا، روتين رمضاني كيما اي ام، كيما ديما نقول لكم، كامل رانا واقفين على ديارنا. ان شاء الله ربي يقدرنا وربي يعطينا صحتنا هكا نوقفوا على دويرتنا ونوقفوا على وليداتنا، الدنيا وما فيها. تحية لكل امرأة واقفة على دارها، وتحية لكم كامل يا صحاباتي اللي راكم تشجعوني في les commentaires، ربي يحفظكم وشكرا جزيلا لكم اللي ونستوني في الفيديو اللي فاتت على ال commentaire اللي جاني. شوفوا يا البنات، راني نغسل منها اكرمكم الله في الدوش وراني في الظلمة. شوفوا يا البنات، هذيك l'interrupteur اللي نشعلو ونطفيو بها فزت، وكان الزوج الحق تاع ربي البارح في الليل، كان ورا المغرب شراها، استغفر الله يا ربي، قبل المغرب كان جا بكري ركبها ومشى. تشوفوني نعت لكم ماي طافية وراني نمشي بالفلاش تاع التليفون هكاك، ولا غير غسلته، ما عجبنيش زيو كيما نقولوا، ما عجبنيش الحطه تاعو، هيا غسلته. même انايا كنت دوشت في الظلمة، وكي خلصت درت هذا المعطر هذا تاع les sanitaires، بالك راكم تعرفوه، ريحته واش نقول لكم تبقى طول في الدار في les sanitaires ما شاء الله. الكوزينة في رمضان ما نهربوش منها تاع الصح، مش كيما الفطار ساعة ساعة نديرو روحنا ما شفناش ولا. شوفوا يا البنات، انا normalement نطيب نهار بنهار ولا نهار بنهارين، ça dépend واش بقى لي المغرب من تاع نهار من قبل. وكان بقى لي قد لي سلاطه كيما راهي ولا ال plat راهو هكاك، درتو papier film لحتو في الفريجيدار. شوفوا هنا تجرح صبعيه البنات، الشوربة كيما راهي، زيد البوراك انا ديما ندير بالزايد يسمى راهو كاين، العوينة طاجين الحلو مازال كاين. مالا قلت خلي ندير la soupe تاع légumes لي انا، اللي هو ال bouillon، كل واحد كيف يسميه. جبت الخضرة كما راكم تشوفوا، نقيتها شللتها، ونقول لكم الموس هذا ما هو ماضي ما والو، بصح والله يا البنات مع خدمت به قص لي صبعي. شوفوا كان مقطع راهو راح لي البنات. المهم صافي ال bouillon تاعي حطيته يغلي، وكنت جبدت les mini pizzas من ال congélateur، la sauce tomate، هذوك كامل راني شاركتكم بيهم في تحضيرات رمضان. شوفوا يا البنات افادوني لدرجة ما تصوروش، والله العظيم نقول لكم الحوايج اللي درتهم انايا حوايج simples وراهم يعاونوا فيا. كيما اليوم الاول كنت جبت les boules تاع الكفتة من ال congélateur، الحق تاع ربي ما كنتش صورتهم معاكم خاطر مش كل واحد وظروفه يا البنات. انا كنت درت les boules تاع الكفتة ودرت les boules تاع الدجاج، راهم كامل في ال congélateur. شوفوا نقصوا عليا لدرجة ما تصوروش. صافي كنت كيما نقولوا نداوي البرمة ونجبد décongelaw ونحط نطيب. هنايا البنات كيما قلت لكم كنت جبت les mini pizzas تاعي، جبت la sauce tomate، راح ندير كسره. من بعد قلت مادام السميد مليح اليوم بربي ان شاء الله ندير خبز الدار، ودرت والله العظيم غير قعد بالزايد وجا واحد السميد. انا نتمنى تكونوا شفتوا الفيديو اللي حطيت لكم فيه la marque تاع شكاره هذيك تاع السميد تاع 25 كيلو يا البنات، راهو يصلح لكلش. اشريوه يا صحاباتي، تجيكم في 100,000 وتقعدوا شهرين ولا شهر complet ما تخصوش. انا كي نشري السميد يا البنات لقيت وحده في الحانوت، دوك نحكي لكم، قالت لي يا مدام على ما تجيبيش تاع 10 كيلو بزايد. شوفوا يا البنات، انا السميد ما نستعملوش مثلا غير الكسرة ولا الخبز، راني نديرو به مملحات، نديرو به تحليات، راهم كاينين تحليات ما شاء الله مش غير البسبوسه بالسميد. وانا عائلتي ن consommer يو بزاف الحوايج هذو، كي التحليات كي المملحات، على هذيك كنفضل اني نجيب تاع 25 كيلو. وشوفوا يا البنات راهي ما تروح ما تجي، صافي ما تخافوها لا تسوس لا دير والو لا حتى حاجة. صبعي نقول لكم للدرك للصباح هذه ومازال يوجع فيا. زكاة النفس كيف كيف. قلت لكم يا البنات، اذا كان خفتوا مثلا بعيد الشر هكا يتسوس لكم ولا يفسد، ديروا له حبيبات تاع فلفل الكحل وهذاك الفلفل الحار الاحمر الصغير هذاك قلب السردوخ، ولا كاين اخرين يقولوا له فلفل قناوه. شوفوا يا البنات الطريقة اللي ندير بها خبز الدار تاعي، اني مادام صبعي ضرني ما درتش خلاص يدي. Normalement هذا l'étape هذا نديرو بيدي، صافي نلوح الزيت ساعة يتبسس ومن بعد نلوح الماء. انا ال pétrin تاعي نحافظ عليها الشيء اللي قدرت عليه، كان عندي déjà وحده وكان فزت لي وخسرت عليها وخدمتها، هذه شريتها غالية نقول لكم دايرت لها الدلال والله ما نتعبها خلاص، بالكل شيء بيدي. وصافي نحاول طول ن mélanger هذاك الخليط كامل مع بعضه باه ما يقعدليش خلاص السميد. نحطها تخمر الخمرة الاولى هكا كيما راكم تشوفوا يا البنات، ندير لها sachet تاع الخبز هذيك ولا كيس بلاستيكي وندير لها طرشونه ونخليها تخمر في غرضها يا البنات. من بعد كي نولي نعجنها نلقاها تشوفون فشفشه تاخذ الراي، كيما نقولوا حنا الخمور هذا يعاونها على الخفوفيه. هنايا شوفوا لقيتها خمرت ليا البنات، حنحطها في ال pétrin ونبدا نسقي فيها بشوية حتى تعجن لي. وديما la vitesse رقم واحد، ما تحاولوش خلاص تعبوا les pétrins تاعكم سواء جديدة ولا قديمة. شوفوا البارح يا البنات وما كان عندي لا دبشه لا كرافس، اليوم الاول راني عقبتو هكاك بما انه القهوة كانت حاكمه عليا والزوج ثاني عنده المشقة تاعو، ما كنتش حاطه بالي خلاص. وما هاد الحوايج بلا رمضان يا البنات، انا ديما عندي في رمضان، بلا رمضان ديما عندي في الدار. اسمحوا لي وفرات رمضان علينا كاملين البنات، رانا كامل دايخين هذا les jours الاولين. قلت لكم انا عادة ما يكونوا عندي هاد الحوايج، الزيتون بانواعه وهذوك الكرافس والدبشه والمعدنوس، والله العظيم ديما كاينين عندي. صافي كي تمونكيت على النهار، كيما نقولوا ماشي la fin du monde، c'est pas la fin du monde. شفتوا ال bouillon تاعي راهو يطيب على نار هادية، ريحته زدت لحت له هذاك الكرافس، راكم تعرفوا ريحه الكرافس وريحه ال bouillon بلا ما نقول لكم. والله العظيم الاجواء الرمضانية هذه نقول لكم ما تتعوضش، profitez فيها يا البنات ال maximum، ما تبقاوش متكسلين في بلاصتكم ولا راكم مع التليفون ولا مع التلفزيون. Activez، ديروا شوية سميولي، ديروا حركة، ديروا ambiance، ديروا قرآن، ديروا أذكار، ديروا مدائح دينية، ديروا العنبر، فتحوا التيوق، سيقوا، نشفوا، l'essentiel activez. هذا الشهر راهو داروا ربي شهر في العام لازم profitez فيه ال maximum يا البنات. وشوفوا نذكركم ونفسي يا صحاباتي، اي وحده ما هيش تتفاهم مع اي واحد ولا مع اي وحده من العائلة تاعهم ولا بيناتهم صله قرابة، يا صاحبتي نحي من روحك وزر بنتي للأجر، ديري فيها 10,000 ولا ديري فيها 50,000، activez وعيطي وشحلي وسقسي، وإن شاء الله ربي يحن القلوب وترجع المياه لمجاريها. لازم نغتنموا هذا الشهر. شوفوا نقول لكم قراءة القرآن اللي بغى على طول العام، والصلاة والأذكار والدعاء على طول العام. بصح ربي سبحانه عز وجل عنده حكمة انه عطانا الشهر هذا باش يتضاعف فيه الاجر والعمل. صافي ما نقولوش اللي بغى يقرا على طول العام، لا لا هذا خطأ. نقراو ونقراو ونزيدو نعاودو في الشهر الفضيل، خاطر ما الاجر تاعو راهو مضاعف يا صحاباتي. هنايا راهو صلاة العصر كان صافي كيما نقولو حنا الشيء اللي راح نديرو راهو في النار راهو يطيب، والشي اللي راهو في الفريجيدار من بعد ندفيه. هذا ما كان جيت قريت ما تيسر. شوفوا ما نضغطش روحي كي كنا célibataires، صدقوني يا البنات نختموا 3 ختمات في رمضان، وام خواتاتي راهم يسمعوا فيا ويتفرجوا فيا، نقول لهم رمضانكم مبارك، تحياتي لكم كامل، وان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا مع اولادكم وازواجكم وعائلتكم الكبيرة. صدقوني كنا نخدموه ب3 ختمات، بصح دركا مع الوليدات حتى جسديا ونفسيا نتعبوا، صافي نعطيو شوية وقت لروحنا. هنايا البنات كنت جبت من ال congélateur هذاك الصدر تاع الدجاج coupé كيما راكم تشوفوا، كنت coupيتو معاكم و congelيتو، راح ندير كراتان تاع الشاورما. بصح راحوا لي المقاطع، وين راحوا الله غالب والله ما على بالي. جا واحد الكراتان واش نقول لكم، بنين بنين معسل ومفرمج من الداخل غير بهذيك ال quantité الصغيرة تاع الدجاج. شوفوا يا البنات الخبز تاعي كان طلع، كنت قرصت ودرتو في les plats. البطاطا تاعي راهي تتقلى باش نكراتينيها من بعد مع داك le blanc poulet. La soupe تاعي ريحتها. وصلت باش نقول لكم كنت درت فيها طرف صغير تاع اللحم باش يطلق لي البنه، ومن بعد كي ميكسيتها راني لحت فيها قدام morceau تاع فرماج، انا كان نبغيها la crème fraîche. تشوفوا نقول لكم كانت عندي وتقول واحد نساني فيها، سبحان الله. نشتي ندير فيها قطرات من الفوق، نقول لكم تعطيها واحد الذوق ولا اروع. ولا شريو هذاك فرماج كيما نقولوا له تاع الريجيم، هذاك تاع الصومام اللي العلبة تاعو هكا تجي مربعه، ثاني يجي ما شاء الله قوة قوة مع la soupe. هنا كانوا عندي الفرامج كنا شريناهم في السمانه هذه الاخرى تاع شعبان، ونسيت خلاص اني نرابيهم، ومن بعد تفكرت باللي عندي les pièces في الروبو هذا، إبا رحيت في الروبو ما كسرت راسي ما والو في هذيك ال pièce تاع la râpe. شوفوا كنت درت لها برك كاين فرماج اللي ياخذ الراي وكان ليا طري بزاف، صافي درت لها بال pinceau شوية تاع الزيت ورحيت كامل. تهنيت يا البنات، درت على زوج دفعات، الدفعة الاولى وهذه الدفعة الثانية. دوك نميكسيهم كامل، عندي bol درت فيه ميكسيتهم كامل وبلاطيتهم في sachet تاع ال congélateur، وكونجليت 3 ساشيات باش كي نجبد نخدم وحده ما تدي تورناش هكا، باش نحافظ عليها انها تكون صحية. شوفوا يا البنات راني ما ذوبت الطماطم هذيك، ما دفيتها ما والو، خليتهم فما فوق ال potager حتى لورا العصر قريب 5 ولا 6 كان كل شيء ذاب لي. حطيتهم كما راكم تشوفوا في السنيوه، درت عليها la sauce. والله العظيم غير نقول لكم هاد التحضيرات راهم يهنيو، ماشي غير اللي عندها الاولاد ولا غير اللي خدامه، لا لا، راكي قاعدة في الدار وليداتك كبار وراكي كيما نقولوا عندك متسع من الوقت هزي فيه المصحف. شوفوا يا البنات واش البارح نسمع في الشيخ واش يقول، قالك لازم ديروا la liste كل نهار ديروا 10 ولا 20 دعاء خصصوا لهذاك النهار، لازم ما تحبسوش على الدعاء، لازم ما تحبسوش على الاذكار. صافي ما عندكش التعب يا اختي، وجدي وتوجهي لربي. كما نقولوا احنا كثري العبادات والطاعات. اليوم رانا صايمين، غدوه قادر يدي ربي امانته، على الاقل نكونوا خدمنا الغدوه تاعنا. شوفوا انا الخبز تاعي راني ما نشتيهش خشين، بصح القرصه اللي في البلاطو الصغير خلاص جات شوية خشينه. خبز ما شاء الله الطريقة تاعي اي مليحة يا البنات، سيو ديروها. المهم ديروا كل شيء عادي كيما الكسرة، وزيدوا شوية زبدة وزيدوا الخل، الخل يعطي له واحد الخفوفيه. واش نقول لكم البلاطو هذا الصغير يا البنات راهو مليح، بصح نقول لكم راهو يحب الطياب، لو كان ما توقفيش عليه طيبي مليح من تحت راهو يبقى لك عجين. شوفوا هذا الشيء اللي طيبته اليوم والشيء اللي سخنته باش ناكلوه، ما بغيتش نحطو خاطر الناس كل واحد وظروفها. التمر والبن كامل نحطوهم، الزلابيه كيف كيف، البوراك ثاني جبت قليتو، سخنت الشوربة تاع البارح، حطيت سلطة زدت شوية ديكور وحطيتها. وهذو الحوايج اللي طيبتهم اليوم. شوفوا الكراتان هذا تاع الشاورما نقول لكم راح لي نص المقطع، بصح والله العظيم الا يتشبع، surtout هذاك الفرماج اللي رابيتو كنت فارسيت به من الداخل مع هذاك الستر تاع الدجاج، جا بنين بنين ما شاء الله. ورا الفطور يا البنات واش نقول لكم، العين هذيك تاع الكوزينة ما بغاتش تمشي لي والله العظيم. مزية عندي هذه القديمة كنت ركبتها البارح وخليتها، هذيك ما على باليش واش بيها، فسدت لي la prise تاع الدوش وفسدت لي الروبيني تاع الكوزينة. واش نقول لكم كل تعطيله فيها خير وما تعطلوا، ما نعرفوش شاف ربي فيها. هاي البارح كانت كاينه العين، طلقت المسخون، غسلت ما شاء الله. قولوا لي نتوما واش راكم دايرين فيها، واش طيبتوا، كش ما عرضتوا، كش ما تعرضتوا، ولا راكم كيما انا غير مع ولادكم. قالوا لي سلافاتي واش راكم ديروا، قلت لهم راني مع ولادي ياكلوا فيا وناكل فيهم كيما اي ام والله. ربي يعيشهم وربي ان شاء الله يرزق كل محروم. شوفوا يا البنات على قد ما ولادنا راهم تعبينا ومقلقينا، شوفوا قدان وحده نقرا كيما نقولوا حنا يحطوا تعليقاتهم في الفيسبوك ويحطوا les stories، وكل وحده تقول لك 10 سنين وما رزقنيش ربي، وحده تقول لك 7 سنين ما رزقنيش ربي، وحده تقول لك قداه نسنا يا البنات. وحده البارح والله العظيم غير تبالي حتى بكيت. شوفوا حط الطابله تاعها غير هي وراجلها، وتشوفوا كتبت واحد الكلمات نسيتهم، بصح نقول لك توشاتني والله العظيم. قالت يعني قداه نسنا غير انا وزوجي في الطاولة، وكي شغل هكا دخلتها حاله يأس. نقول لك اللهم لا اعتراض، كل شيء فيه حكمة في الدنيا هذه يا البنات. اللي عطاها ربي 10 عنده حكمة ما، واللي عطاها 4 ولا 3 عنده حكمة ما، واللي ما عطاهاش عنده حكمه، واللي عطاها غير الاولاد كيف كيف، واللي عطاها غير البنات كيف كيف. احنا ما طليناش على القدر واش كان فيه وما على بالناش بالحكمة تاع ربي سبحانه. ربي وجد اي حاجة في الدنيا هذه غير بحكمه، ما دارش الحوايج هذو في الدنيا هكاك كيما نقولوا احنا من العدم. كل شيء فيه حكمه عند ربي سبحانه. شوفوا الماء اللي تحطوا لي البارح تحيروا، ومع اني ما طيبتش حاجة كبيرة بصح كانوا تحطوا ما عندي ما نحكي لكم. هنا راهم مخلطين يا البنات، كنت نقصت شوية الحق بصح موش بزاف، كان صبعي والله غير قتلني بالسطر، ماهيش كيما الولاد الصغار تقول يا ام هيثم مهما كان. شوفوا الضربة تاعهم سمامه شواني، قلت لكم نحيت شوية بصح ما قدرتش، خليتهم لورا المغرب بصح حصلت معاهم كما راكم تشوفوا. هنايا كنت غسلتهم كامل وشللتهم. المسخون نعمه، نقول لكم صح سخنوا يا البنات الماء هكا باش يتنحى لكم الدسم. والبرمه هذه يا البنات تشوفوا عندها قدان سنة، الله اعلم قد برهومه ولا اكثر منه بالشهوره صدقوني، بصح حافظت عليها كما راكم تشوفوا. راني ما شريتش الحوايج اللي نخدم فيهم للشهر الفضيل. انا كنت ناوية نشري سميولي مقلة ولا مرميطه، حاجة مليحة ديما غالية يا البنات، وهذيك اللي ديما نستعملها وتشوفوها ولات حالتها مزرية، راني شريتها même هي غالية وين نظيفة ومازالت solide صافي، ما كان لها نفسدو دراهم ولا نديرو المشاكل على حوايج عندنا وما زالوا يخدموا. غسلت الميعنات تاعي، شوفوا ما كانش كيما المنظر هذا كي تخلصي كل شيء وعلى بالك بلي واحد لا حيزيد يجي يحط حتى مغرف. انا بقات لي البراسه تاعي وهذا الفنجان اللي تقهويت به، بصح من بعدا كنت شللتهم الحق تاع ربي قبل ما نوض للسحور. هنايا كنت طيبت البراسه تاعي تاع القهوة كيما كامل وحده قهوجيه. شوفوا يا البنات انا القهوة هذه بكري راني ما نشربها وما عندي حاجة فيها. كي زوجت في 2007 كان ولد سلفي نقدم له تحية، ديما منين يجي يا البنات هز gobelet قهوة في يدو، ديما قهوة تاع القهواجي، منين يجيبها يقول لي هاكي coupe، انا نقول له ما نشتيهاش. عاد منين يدخل ولد سلفي لازم ندير هذيك الكوبه تاع القهوة. من هذاك العام حكمت فيا القهوة، ونقول لكم نقصتها واحد الوقت بصح ما قدرتش نحبسها خلاص. même دركا يعني راني نشربها بالمعقول، مانيش نشرب فيها مثلا بكمية كبيرة ولا هذوك اللي يشتوها طول قدرون. انا نشربها عادي، ما خفيفة ما ثقيلة، في اوقات باينين معينين. شوفوا الديكور تاعي واش مليح يا البنات. كنت شفت وحده تركيه هي اللي مدايره هك ودارت فيها هذا العروق هذو تاع النبتة الخضراء، نقول لكم حتى انا بغيته وزاد لي رونق وجمال وكسر الالوان ما بيناتهم، صافي كاين تناسق وجات ولا اروع. هنايا كيما راكم تشوفوا الزلابيه هذه كان الراجل اللي سلكها للزوج تاعي، الحبة صغيرة هاي ما تبان هكا كبيرة بصح هي الحبة صغيرة، والله تقول طلع على قلبي. خاطر الزلابيه اللي جابها البارح الزوج تاعي راهي مازالت هكاك ياكلها غير هو ولا الولاد الصغار، انا ما نشتيهاش هذيك تبان لي معجنه تبان لي. والحق تاع ربي ما كنتش درت تحليات dessert كانوا كلاو هكاك، وزاد كاين ال flan مازال ما طروديتش اليامات هذو، ما درت لا تحلية لا والو. اذا كتب ربي اليامات الجايين غير هما راني ندير باذن الله. وبهذه الصور وهذه اللقطات نخليكم ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معايا، وان شاء الله كنت خفيفة ظريفة على قلوبكم. احبكم في الله والله على ما اقول شهيد. هاي اليوم هدرت لكم بالفصحى. ربي يحفظكم، ربي يهنيكم، ان شاء الله كل وحده يعطيها ربي وش كان في قلبها. ربي يخليكم ليا اخوات في الله. ما تنساوليش الدعم تاعكم اللي هو ال j'aime وال commentaire، راهو يدير لي بزاف فرق كبير في القناة، يعني توصل عدد كبير من المشاهدة. صحة فطوركم، صحة سحوركم، تهلاو لي في رواحكم، وصحة قهوتكم. احبكم في الله، الى اللقاء. خليت لكم الصحة والهنا.